ما شاء الله تبارك الله. راح انت اخر راح. انت يبا عريس الحفل. راح يبا انت عريس الحفل. اقعد ابو ابراهيم ابو علي قعد. راح رايح ابو علي ابو ابراهيم. قعدوا على السفرة يا شو اسمك عادل. حطوا اللبن حطوا ده. حطوا السلطة. يلا يلا يا شباب يلا تفضلوا. اي حساب انا محول المطعم 5000. حتى على الصحن تبون تأمين 500. يلا يديك عطى 500 تأمين حق الصحن. عطى. يلا توكل على الله. يلا يا جماعة يلا. شوف يا زجران ترى غالي يا بعد عمري. وذي مو بحقك. والله ما توقعت. ذي مو بحقك. انت حقك يا طويل العمر والسلامة لو اذبح 10 قعدان. انت غالي علينا بعد عمري. واسمح لنا. بس زعلتوني. لا على صورة اخوي زجران. واسمح لنا على اللي صار قبل شوي. ترى دخولي ما اعطوني واجب ومسحن بيضتوها. لا وفاشي ما عجبتني الصورة. لا خلاص ابشر بكيكة توصل لك لباب بيتكم عليها صورتك وانت لابس بشت. والله تبشر بالخير. تحية لاخوي زجران.